السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة بقى هنعمل المراية الترندي اللي كلنا بنشوفها وبنبقى نفسنا يبقى عندنا زيها في البيت. هنعملها من خيط الخيش وخيط المكرمية بطريقة سهلة وبسيطة ومش مكلفة خالص، ونقدر نستغل الأجازة بتاعتنا ونعمل حاجة ديكور للأوضة بتاعتنا بطريقة جميلة. أول حاجة أنا جبت كرتونة وقصيتها على شكل دايرة، وجبت المراية بتاعتي بتتباع عادي في محل مرايات، بتديله المقاس اللي انت عايزاه وبيديك المراية. بعد كده جبت خيط المكرمية اللي لونه ابيض، ده بيتباع في محل الخيوط. تمام. وبعد كده بدأت ان انا الف حوالين المراية بتاعتي والزق بلزق الشمع، ونحاول ان احنا نثبته كويس ونلزقه كويس. هو ده خيط مكرمية تخين مش رفيع، عشان في نوع رفيع. انت بتروح المحل بتقوله انا عايز الخيط المكرمية التخين شوية، وعادي ممكن نستخدم برضو الرفيع، بس بحس ان السمكو تخين شوية بيكون اشيك معايا. وبحاول ان انا طول ما انا بعمل وبعد كده بعد ما بخلص لف الخيط المكرمية ممكن بقى ازينه. انا جبت بصراحة خيط خيش رفيع، وبدأت حطيته من جوه بحيث يعني يديله شكل كده ولون تاني. وببدأ ان انا الفه كويس برضو. وبعد ما بخلص ممكن بقى اجيب اي زينة ازينه، سواء بقى ورد، سواء زرع، سواء مثلا فراشات، نجوم، حاجات ممكن انا اعملها او حاجات ممكن اجيبها جاهزة. ممكن اجيب برضو زي شريط كده، دانتيل او تل او في عندنا في اشرطة بتتباع في محلات الخيوط برضو للزينات، بتبقى جميلة زي اللي انا دلوقتي هستخدمه. آم، فانا جبته معايا وبدأت ان انا برضو الفه كده على الحرف بتاعه والزقه. هو مش غالي خالص، هو المتر بحوالي 5 أو 6 جنيه. والمراية دي بتاخد اقل من متر. ف بيبقى جميل وبيدي منظر كده مبهج، عشان بعد كده اما نيجي نعلقها نحس ان هي شبه الجاهزة بالظبط. وكمان الفكرة ان فكرة المرايات دي طالعة جديدة وموضة، وتقدري ان انتي تعمليها برضو كمشروع. ممكن البنات الحلوين يعملوها ويبيعوها لأصحابهم. يعني فكرة جميلة بصراحة، وحاجة بتسلي الأجازة، وحاجة سهلة جدا. هي كلها قايمة ان انتي بتلزقي الخيط جنب بعضه، يعني مفيهاش فكرة معقدة، ولا بقى زي الكروشيه والتريكو كده محتاج ان انتي تكوني مركزة قوي وانتي بتعمليه. فده سهل جدا، ارشحه لاي حد مبتدئ ان هو يعمله، ومش مكلف برضو، وهتعملي في الاخر حاجة مبهجة بايديكي. وده الشكل النهائي اهو بعد ما خلصته. وبعد كده هبدأ ان انا اعمل لها علاقة من ورا علشان اعلقها. جبت برضو قطعة من الخيط قصتها، وبدأت ان انا لزقتها. وبحاول ان انا اثبت العلاقة بتاعتي كويس. وبعد كده هغلف بقى ظهر الكرتون ده بورق من الجوخ، بيتباع برضو في المكتبات. بقوله عايزة ورق جوخ، هجيبه وهقصه على قد الدايرة بتاعتنا. وبعد كده هبدأ ان انا الزقه بحيث يبقى يعني شكله برضو حلو معايا، ما يبقاش الكرتون بتاعي باين. ولو مش حابين تغلفوا الظهر خلاص مش مشكلة يعني، هي خطوة إضافية عشان بس نخلي التقفيل بتاعنا في الآخر حلو يعني، وشكله شيك في الآخر. ما ننساش نشترك في القناة، عايزاكم تشجعوني وتعملوا اشتراك في القناة وتتفرجوا على الفيديوهات والأفكار، وتحاولوا تعملوها وقولولي في الكومنتات لو عملتوها، وابعتولي الصور اللي انتوا عملتوها. وكمان استنوا الفيديو التاني عشان هنزل فيه باقي الديكور اللي بيتحط جنب المراية اللي مكتوب عليه كلمة ما شاء الله. ممكن نحط عليه اي ديكور تاني برضو بسيط وسهل وبطريقة بسيطة جدا لأي حد مبتدئ يقدر يعمله. آه،